شكرا يا ابني، ممنونك على كل شيء انت عملته كرمالنا، عن جد بتشكرك. اليوم انا رح اودع بنتي، بس الشيء الوحيد اللي رح يصبرني انه صار عندي ابن جديد وفخور فيه. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا.